يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، لو موصيني على golden finch، وصلن اليوم عندي golden finch مال محمية شباب، خمس زواج، خمس زواج وتك. امانة الله الطيور مال محمية شباب، اكو بيهن كانن مبيضات وشالوهن من بياضهن. طيور صحة ونظافة خير من الله، والنثاية مناقيرهن سود يريدن يبيضن، يعني جاهزات للإنتاج وفحلة جاهزة. سعر الزوج 75,000، سعر الزوج 75,000. أمانة الله الطيور مال محمية. ووصل عندي finches مذبوح شباب، هم طيور محمية، بيهن حتى محلق، يعني كله عراقي، بيهن حتى محلق عراقي باسم ولد صاحبي. سعر التك 10,000، بس فحلة شباب، بس فحلة. مكان بغداد الحسينية مال راشدية.